السلام عليكم. قبل اي حاجه انزل تحت اعمل سبسكرايب واعمل لايك للفيديو. احنا اتخانقنا من محمد رمضان صاحبنا فقررنا نعمل فيها انا وفايد مقلب معانا ضياء. تمام محمد رمضان كلمني دلوقتي وقال اللي هو جاي كمان نص ساعه فاحنا هستناه نص ساعه دي وهيجي. فاحنا دلوقتي انا حاطط الكاميرا هنا عشان تجيب الشاشات بتاعت الكاميرا هيبان كل اللي موجود في المكان ففايد هيستخبى هنا. تمام احنا الليله كلها المكان في عفاريت. تمام فضياء هيحط الملايه عليه في الاوضه اللي هناك دي وكده كده الكاميرا بايظه فبتعمل فبتبربش كده فهو اما يشوف بقى الكلام ده انا هحاول اخوفه وهنشوف ايه اللي هيحصل. اعملوا سبسكرايب دلوقتي يلا. تمام بصوا فايت هتستخبى انت هتستخبى هنا هتستخبى في البلكونه وانت عارف انت هتعمل ايه جري بسرعه يلا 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 كلب جبار. استنى نخلصه هو ماهر لسه. انت ماهر؟ نوب خلص ترك لسه شغال فين؟ لما تقول لي قبل كده وانت كنت شغال فيه بس هو كان مال ما كانش معاك اسم لسه انا خدت مال معايا والله اه والله تكرهت وكنت بشيل زعقت ضحن وما فيش ولا رد وفي كل عامل شاي ما بحبش الشاي بس عامل شاي تشرب شاي تشرب شاي ميكس بس فايدة استلم حاجة بقول لك على حاجة والله العظيم لو شربك في المج بتاع دلوقتي. انا بقى مش المج بتاع فايد وانا عامل لك انت انا عامل لنفسي يا راجل. طب انت مش تاسه قلت لي هتجيب لي بو ايه يا عم بص اه اه ما عامل لنفسي والله بس سلام يا عم خلاص انت بتعمل اساس انا بقى عايز اجيب كرسي بتاع عايز ابعت الكل ده بس قوم بس قوم بس قوم بس انت بس ابعت الكل ده استنى استنى ايه ده هو ده ايه ده يا اسطى؟ ايه؟ طب عدي معاك هنا وبزيد بقى والشغل ده يا اسطى زيت ايه يا اسطى؟ هتزيد والله ايه ده يا اسطى؟ لا ده يا عم ما تزيدش استنى بس ايه ده كده والله ما استنى بس عشان خاطري عشان خاطري ايه ده؟ ده ايه؟ يا اسطى ما اعرفش والله ايه ده؟ يا اسطى لا انت لا انت بتعمل فيها مقلب يا اسطى يا اسطى يا عم ايه ده يا عم استنى يا عم والله ما اعرف يا عم مش ما اعرفش يا عم ايه ده يا عم ايه ده يا عم ايه ده ايه ده يا اسطى بجد والله ايه ده يا اسطى يا عم ايه ده يا عم بتحرك يا عم ايه ده انت بجد ولا اسف يا عم ولا ما انا ما اعرفش يا عم في ايه ده انت بس كده ايه ده بس كده ايه ده في ايه ليه يا اسطى انت ماسكني قوي كده يا عم في ايه يا عم ايه ده بس بقى مش عارف بس انا بقول يا اسطى تعالى بص يا اسطى لا نمشي يا اسطى نمشي فين يا عم واسيب الاستوديو استنى بس كده استنى بس اقول لك استنى يا عم بقى اقول لك يا عم استنى يا عم استنى اضرب بتنزل ايه يا عم ايه يا عم ايه يا عم بس كده يا رمضان استنى يا رمضان ما تروحش يا عم استنى استنى هسيبك استنى يا عم هسيبك ايه يا اسطى في ايه يا اسطى
عم يا عم فاجئ يا عم ما تنزلش يا اسطى يا اسطى استنى ما عادش في حاجه استنى يا اسطى ما عادش في حاجه في ايه يا اسطى ما عادش في حاجه يا اسطى مفيش حاجه يا اسطى ما فيش حاجه يا عم انا مش قادر يا عم مش قادر طب في حاجه بتضايق يا عم انت بتعبس كده تعالى بص فايه طب انت فايه مالك طب ما رمضان بص بس كده والنبي بس كده بس بس كده اشوف يا اسطى ما يا اسطى تعالى بس كده احنا نفتح يا اسطى ايه يا اسطى بس كده اقول لك انت بس استنى مش عارف مش عارف مش عارف يا اسطى استنى يا اسطى يا اسطى يا عم محمد يا عم ايه ده بقى يا اسطى بقى انت لسه ده بنت بتهزروا ده يا عم ابراهيم فين يا عم ابراهيم لسه مكلمنا دلوقتي في البلد بس يا اسطى عايز مش ترجيم قول عايز مش ترجيم انا عايز مش ترجيم قول عايز مش ترجيم بقالنا كتير بندور عليه مش لاقيينه طبعا طبعا هو مش راح دلوقتي عشان ابوه وامه وكده فابوه وامه مش دلوقتي هو طب هنعمل ايه رمضان خد خد رمضان تعال تعال رمضان خد يلا خد يا اسطى يا اسطى مقلب يا اسطى مقلب يا اسطى يا اسطى يا اسطى ده اللي كان عامل ال يا اسطى يا اسطى بص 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 استنى بص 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 استنى بص يا اسطى يا اسطى ايه رايك؟ خد بس يا اسطى بص بص مين؟ يا اسطى يا اسطى مشترك معانا يا اسطى طب يا جماعه يلا يا جماعه طب اسطى اسطى يا عم محمود انت طلع خفيف قوي يا عم يا اسطى ايه ده يا اسطى زعلان طب ثواني بس ثواني مين اللي كان بيعمل الصوت ده فايت لا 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 طبعا زعلان يعني المشكله يلا غلط يا جماعه ما عندناش عايزينه ما تنسوش السبسكرايب واللايك للصفحه واستنوا فيديو جديد هنعمل فيديو في ابراهيم اخويا او اي حد اختاروا انتوا